يلا انس. هذا ما شاء الله تبارك الله، ده شاطر ده. طيب جيبوا لنا واحد. الاجابات باذن الله راح تكون نهايتها واو وفاء. واو فاء. حروف مو معروفه سهله. اوزبكستان. طيب حيدروف مردروف. ركز معي يا انس، ركز عبد الرحمن. السؤال الاول يقول شيء يلبس في الشتاء. صوف. لا مركز. طيب ما عليه، اضبطكم. السؤال الثاني يقول احد الالوان. موف. احسنت. موف. اجابه صحيحه، احسنت. توتر. طيب او يحب التدخل في كل شيء. ملقوف. الله. ستوب شوي. ملقوف خلاص. شوي والله صاحي ما شاء الله. طيب تركيز يا حبيبي. تستخدم في نقل الرسائل. تستخدم ظروف. يا شباب تلغى. ما سمعنا. في احد جاوب من هنا. انا سمعت جاوب من هنا والله. طيب ما مشكله، تلغى ان شاء الله. ليش؟ كم مره اجبت انت؟ انا مرتين. هنا مره. طيب اخر سؤال معنا يقول لك ما معنى او معنى الاشاره الحمراء؟ وقوف. الله عليك، احسنت. طيب يعطيكم العافيه. ادينا حبه بالله. طيب النتيجه حبه. طيب ايوه ده جاهز تجاوب. 15 للمتسابقين مقابل 14.